كامل سجلنا صوتنا ميساج فوكالو. وسمعنا ولقينا فرق كبير بين اللي يسمعوا فيه والتسجيل. وللأسف مش حاب نكون أنا اللي وصل لك المعلومة، ولكن صوتك الحقيقي هو الصوت اللي سجلته مش اللي تسمع فيه بودنك. أروح نفهمك عليه. أنت تسمع صوتك من مسارين: مسار الموجات الصوتية اللي تخرج من الفم وتروح للأذن، والمسار الثاني هي الاهتزازات اللي تمشي في عظام تاع الجمجمة وتدخل للأذن الداخلية. والمسار الثاني ديما يكون أجمل وأعمق وأدفى. أم بالصح وقت تسجل صوتك راك تسجل فيه من المسار الأول برك. والمشكل الأكبر إنه الناس كل يسمعوا فيك من هذا المسار، وأنت الوحيد اللي تسمع في صوتك بهذاك الجمال.